هالو جايز. نعم، نقرأكم علىه. أنا حبشاوي مني مالتي حبشاوي ديس اللي بحصر مالتي إناف بقى بروسس نقرأكم علىه. باي ذا واي أنتم حبشاوي دون بتعمي خبراني خونا كم غير كان عايز حاجون خم أودتي معري كم غير كان عايز حاجون فتح بلون وا تأخذ نسيل كلمة مالتيو نبي حق بتعمي خبراني خونا نبي حق أنا حبشاوي كلمة كبد الكلمة مالتيو واو هارد نا فتح بلا أنا تأيز بحال حاشا ودي تغلالة أي مني عافيتي مالتي بزح شجر سازلو الشجر كأمل مفلطي مالتي جايز حاشا أوالد كأمالتي نعاي بتعمي عاي توقع ماني عاي تربش هاني مالتي بايزوي حجي كرلي رحيق عندي زلفو خاصة كاو كل سبب رحيق له قن رحيق غير حقكم إنه نعاي تربش هاني كتف قراتر اللي خنت عارو ملي أمالوكم أنا خاخد فلت زلكم تعاد أيه مالتي نعاي من معايا تقام خيتوني وتي أمسئلكم كأ بقى حاشة تصل وكأ لهم جلا يسقم كأسيلكم عفر فرعي تقولوا أنا زجورب عليه فلت إنه تأيه لكم دليل بمقصال مالتيو sometimes كانت تيلي مالتي جوك حنتي تسعوكم مالتيو حندو بالسي تيلي مالتي حبش تقولي راسي حبش أوالدسي حبش خبلات ثاني حنتي كل ثاني حمسي كأود حاري بقى حار انتي بحال እንስሳት ገዳም ዝመስል በቃ ጸሊም በቃ ገለ ዝመስል ሒዞም መልካ ይመጹ ዋይ كم عينت حبشة من دليلها زي تروح بس حيزة ملكاي ماتو كأس بزي ختم كحنا يركن حبشة لك قريب لا لخص قلم سؤال كواس زرافة يقول انت قال كم مسؤول كواسي حبشة أولد كم زي جرا مسؤول كواس بتعم زرف إلى مالتي جايز بتعم قري مني مالتي بتعم حريق أسبك زي اللي نقعدت زي واحد إنه مالتي جايز እናም ያው ስራዬ ለዚህ ኣነገርኩም እና ጋይስ እዚ መስል ግን ዝኾነ ሕማቕ እስተይሃልኒ ኮንኩን በቃ ካብ ነፍሰይ ስለዘይምነየኒ ማለት እዩ ጋይስ ሓበሻ ኣይምነየኒ ማለት እዩ ግን ኣነ ምንም ዝጀመርክዎ ነገር የብለይን ምስ ጻዕዳ ይኹን ምስ ሓበሻ ይኹን ምንም ዝጀመርክዎ ነገር የብለይን በዚ ሕጂ ሰዓት ولا ጻዕዳ እውን ዝፈልጠሉ ተኣምር የብለይን እንታይ እዩ ከመይ እዩ ያው ኣነ ባዕለ ጻዕዳ ከም ዝኾንኩ እየ ዝፈልጥ ካብ ዝተረፈ ግን ያው ኣነ ብነፍሰይ እየ ልምካሕ እምበር ብነፍሲ ካልእ ሰብ ኣይምካሕን ማለት እዩ ከምቲ ዝበልኩኹም እዩ ኩሉ ነገር ክሊር ገይረልኩም ክኸውን ተስፋ ይገብር ብልፅ ኮነልኩም ክኸውን ተስፋ ይገብር ማለት እዩ እና በቃ ኣነ ምንም ዝፈልጦ ጉዳይ የብለይን ግን ሓደር ትብሉ ሰባት